تعالوا ناكل اندومي آية. رجعت من شغل كلش تعبانة، كنت مشتهية اندومي آية. اندومي آية. لا حد يحكي زايد ويقول آية كم مرة سويتي هاي الوصفة؟ Guys، جاي تنطرب بالكومنتات: آية سوي وصفتك، آية سوي وصفتك، آية سوي وصفتك. وتوني راجعة من الشغل. بالفيديوهات الجاية اريد اجرب هذا الاندومي ال healthy اللي هو يعني يكون ببروتين. هواي كومنتات: آية ليش وصفتك؟ Okay، اندوميك بي لبن، ليش تقولي اللبن غريب ويا الاندومي؟ Okay، لبن غريب ويا الاندومي اذا الاندومي يكون يعني مال stir fry يكون غريب. انا استغربت منه ذاك الفيديو من جربت لبن واندومي، قلت لي مالتك الوصفة بيها لبن، شنو؟ ليش مستغربه؟ اكو نوعيات من الاندومي تختلف عن النوعية اللي انا جاي استخدم. Guys، اللي ما يحب الطحينه وما يحب النعناع ما راح يحب الوصفه. يعني كل من ومالته ال palate مالت حلقه، يعني كل من وطعم حلقة شو اقول لكم اياها. فيعني ما تعرفون هل انه انتم راح تعجبكم هالوصفه او لا. Guys، كل ما اخلي نعناع كر هذا التيك توك كان قبل يقول نعناع نعناع نعناع. I feel like خليته هواية، كلش هواية، بس it's okay. خبطه خرافية. Oh my God. اليوم رجعت من الشغل كنت مشتهية اندومي آية. هذا كان فيديونا اليوم، اشوفكم فيديو ثاني. اروح اكمل اكلي. Bye bye bye.